Oui، السلام عليكم، مرحبا بكم في محلات المطبخ التركي. نروح لكم les prix تاع ال côté تاع ال décoration، واش بزاف سقساوني عليه. نبداو لكم بسم الله بهذا ال produit جديد دخلنا، كما راكم تشوفوا ال prix تاعو 25، 25 هكا 25. تجي simple، à part حنا دايرين فيها هكا décoration، نتوما تبغوا ديروها. كاين اللي يديروها les pinceaux تاع الماكياج، كاين اللي يديروها هكا les chandelles تاع يديروا فيها تاع الشمع، كاين اللي يديروها par exemple هكا les noms l'alphabet تاعهم، كل واحد واش يستعملها. هي دير 25 la pièce. ها هي كيف تجي دايرة simple، وانتوما تبغوا ديروها mini aquarium فنستعملوها عادي كيما تبغوا نتوما ديروها. présentation بقات ليكم، choix بقى ليكم. مرحبا بكم، les prix 25. هام les modèles كما راكم تشوفوا. كذلك كاين هذا ال vase دخلنا شباب كبير، le prix تاع 305. حاجة classe، premier choix cristal، ماهوش باش معاود، تستعملوه كيما تبغوا نتوما، كذلك vase كيما تبغوا نتوما تستعملوه. كذلك كاين هذا le modèle 130 mille deux pièces، porte-bougies، les chandelles، voilà كما راكم تشوفوا فيهم. كذلك عندنا هذه ال série complète 170,000، هكا 170,000. هذه تجي كيما هكا deux pièces، le prix تاعها شحال؟ 120. هكا 120 mille، تجي كيما هكا 120 mille. كانت بقات فيها غير الوجه. هكا ال cheminée هذه كبيرة دايرة 350 mille والصغيرة 290,000. كاين هذا le modèle تاع الشمع porte-bougies تاع 3 pièces دايرة 175,000، هكا 125 mille la pièce، هذه 125 mille، 125 la pièce، هكا 142 la pièce، هكا 165، هكا 125، 142، 165، هكا 3 pièces 225. هذا الموديل 3 pièces 285 الف، هكا ولا هكا، هكا 225 في ال blanc ولا في ال noir كيف كيف، هكا 225 في ال chromé. هذا le modèle 285 الف 2 pièces، 3 pièces، هكا 225 3 pièces، 225 3 pièces. Les bougies هكا تحت لهم les bougies هكا 12000، فيهم les goûts بزاف كما تبغوا نتوما les goûts، هكا 12000، هكا 15000، هكا 10000. كذلك كاين هكا دايرة 17000، هكا le prix تاعها 22000، هكا 3000، هكا le prix تاعها la pièce 3000، هكا 45000 la pièce، هكا 45، هكا 128000 la pièce. هذا الموديل، هذه série complète 48000، هكا هذه la série هكا 48، هكا le prix تاعها 155. هذا الموديل هكا 163، هذه بها بالشمعة تاعها، هكا 128 وحدها شابة، voilà modèle شباب 128. هذه la plante صغيرة le prix تاعها 75000، هكا le prix تاعها، صبروا نقول لكم le prix تاعها. هذه دايرة 218 كيف كيف 218، هكا 245، هكا 220، هكا 220، هكا 220. هذا le modèle 99000، هذا 98000، هكا le prix تاعو 220، هكا 220، même هذا 220. كاين هذا 255000. ارواح نروحوا لهم هذا le côté منا، هكا 205000، هكا هذا ال plante هكا 205 كما كنتم تشوفوا فيه موديل شباب 205000، هكا 205000. كاين هذه هكا تاع les bougies دايرة 125، جاية على شكل حامله بيض، 205000 le prix تاعها. ها هي la boîte تاعها كيفاش تجي دايرة 205. هذا الموديل هكا 205، هكا 165، هكا 165000، هكا 165000. كاين هكا 225 كيف كيف. كاين هذا le modèle 335 تاع deux étages، 335 فيها هكا وفيها هكا وفيها هكا. هذا ال vase ثقيل بزاف، le prix تاعو داير 520، هادو tiges 38. نروح من هنايا، كاين هذا le modèle كما كتشوفوا فيهم هكا 880، 3 pièces، هذه وهذه وهذه 880. كاين هذا ال miroir 240، 240، 240، هكا ب la pièce. نذكركم الصغيرة 310، متوسطه 395، والكبيرة 478 الف. هكا 165، 165 الف، هكا 17 الف هذو 17. هكا هذا الموديل 148، 148 الف، هذه 35، هكا 165، هكا 185، 185 الف. نروح نروحوا لهم يا زريقه، نكملوهم من toujours مع la suite. كاين هذا الموديل 220، هكا 210، هكا 110. كاين هذو les réveils، هذا الموديل 48، 48 الف، هذا الموديل 48، هكا 45، هكا 48. هذا الموديل هذا 45، 45 الف، هذا 95 الف، هذا الموديل 95، هذا 125، 126 الف، 126، 126 الف، هكا 126 الف. كاين هذا 85، 85 الف، هذا الموديل 85 الف، هذا 85، هذا وهذا هكا 78 الف، هذا 78. هذه الساعة 60 mille، هكا 208. 208. هذا ال réveil هذا تاع la cuisine شباب 208. وهذا le modèle simple le prix تاعو وراه 45، هذا شباب بزاف، شباب بزاف بزاف، simple 45 le prix تاعو 45 الف، في blanc في noir. هكا 120 mille، هذه تاعو تحت تبقى الدور. هكا 120 120 120 كيما راهم. كاين هذا le modèle كذلك داير 235، même هذه تبقى تاعو دور 235. هذا الموديل هكا 110,000، هكا 235. كاين هذه الساعه، le prix تاعها واش دايره؟ 90000 هذه، 90000، 90 90000 هذا le modèle. اصبري، هكا 90000. هادو les paniers دايرين le prix تاعهم مامو كاع 215000، 230000، 230. كذلك كاين هادو الساعات هكا 152، هكا 88، هكا 195000. هذيك تاع دايرة 200 et quelques، هكا 132، هكا 132، هكا 115000، هذا 90000. فيما يخص المرايات، 145، 3 pièces، فيهم ال blanc، هكا ال argent في ال rond، فيهم ال argent في ال carré، ال doré في ال carré، ال argent في ال carré، وكاين ال noir هكا في ال carré. كاين هكا كذلك 145، 3 pièces، فيهم ال doré، فيهم ال carré، فيهم ال blanc. كاين هذه تاع salle de bain 75000، هكا 95000، وهكا 145 كيما راه. فيهم هكا، فيهم بزاف les motifs. 145 les prix تاعهم، voilà 145. هذا الماموت اللي قالهم مولاهم مرضت، ربي يشفيها ان شاء الله. اللي قبض هذا ال côté راها مريضه، ادعوا لها بالشفاء. كذلك كاين هذا دايرة 775 الف. كاين هذا ال vase 218، هذه la table دايرة 210000، هكا 75000. كذلك نروح نقول لهم ذا côté منا هكا 353 pièces، هكا 353 pièces، هكا 353 pièces. كاين هذا le modèle.